السلام عليكم البنات. هاد الوصفه ديال الشريحه والثومه وزيت العود. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نهار جديد ووصفه جديده. اليوم غنقدم لكم البنات وصفه ما كنسميوها بوصفه البرد. هي وصفه شعبيه وقديمه بزاف. هاد الوصفه كنستعملوها في البرد بالنسبه اللي عندك وحبه خاويه ولا جاتك غريب ولا كنتي كتخنق كنتي دغيا كيضربك البرد. هاد الوصفه جد فعاله جدا جدا جدا، كانوا كيستعملوها جداتنا بزمان. هاد الوصفه كنحتاجو فيها نص كيلو ديال الشريحه. كنمسحوها مزيان من الغبره، تكون شريحه مزيانه. كنحتاجو فيها نص رابعه ديال الثومه، كنحتاج فيها شويه ديال الحب رشاد، وكنحتاج فيها زيت العود على حساب القدر اللي غنحتاج. انا غادا نصايب الوصفه وغنقول لكم شحال غنحتاج ديال زيت العود. كناخذوا كاس ديالنا البنات، كنضيفوا عليه داك نص كيلو ديال الشريحه كامل، كنضيفوه. من بعد كنضيفوا عليه الثومه ديالنا، كنخليوها بالقشره ديالها، وكنديروه فوق البوطه حتى كتبخر لينا مزيان. هذيك الشريحه والثومه كيوليو معلكين، غتحطي صبعك ديالك كيذوب. ونتلاقاو من بعد. وهاي الشريحه ديالنا البنات بدات كتغلى، هي بدات كطيب. الثومه ديالنا حتى هي بدات كتغلى. كنتمنى البنات تعاونوني بلي زابوني ولي لايك وتخليو لي كومونتير زوينه تشجعوني. هاي البنات بدات كتغلى، هاي الثومه ديالنا حتى هي بدا كيدخلها الطياب. الثومه ديالنا البنات نخليوها بالجلده ديالها باش ما يتحيدش منا داك الفوائد ديالها. الوصفه البنات ولا غير جربوها ما غاديش تندموا عليها، كتجي زوينه بزاف ولذيذه. ما كيجيش مذاق الثومه باين فيها نهائيا. تعتقدوا تعطيوها للوليدات الصغار ما كيحسوش بالثومه نهائيا فيها. البنات هي هذه الثومه ديالنا وشريحه بعد ما تبخرت مزيان، هيا كنضغطوا عليها لقيناها دايبه. الثومه ديالنا كذاك غير كنضغطوا عليها كتولي هكذا صافي. كنطفيو عليها. من بعد كناخذوا الشريحه ديالنا والثومه وكنضغطوا عليهم يا اما بمعلقه ولا فرشات حتى كتعلق مزيان، ولا كنديروها في روبو بحال كنطحنوها باش كتولي على شكل مربع. وهذه هي الثومه ديالنا البنات بعد ما حيدت ليها الجلده ديالها عصرتها كتجي على هذا الشكل. والشريحه ديالنا ها هي بعد ما فارسه البنات كتجي على هذا الشكل. انا غادا نطحنها بالروبو. انت اللي بغيتي ديريها في الطحانه ديال المطيشه، الا كان عندك هذا الروبو بغيتي غير تمعسيها شويه بفورشات ولا بمعلقه لك حق الاختيار. انا هاد الطريقه كتجي حسن وكتجي زوينه وما كتبانش بشريحه الثومه في الشريحه، كتجي غزاله البنات وتعطيوها للدراري الصغار ما كيحماقوا عليها. الا شافوها غير معسه شويه وما كتجيش بحال المعجون ما كيزعموش ياكلوها. اما ملي كتجي معجون كتجي ساهله تعطيها لهم، تهزي معلقه صغيره وتعطيها لهم كتجي بحال الكونفيتور. والله البنات غير جربوها ما غاديش تندموا عليها وغادي تعجبكم. كنتمنى انكم تدعموني بلي زابوني البنات باش نحقق حقوق باش نحقق شروط المشاركه في اليوتيوب، وديروا لي لايك ولي جيم وديروا لي كومونتير. هاي البنات بعد ما طحنت الشريحه ديالي مع الثومه كتجي على هذا الشكل. كنضيف ليها دابا هذيك الحب رشاد وكنضيف ليها زيت العود، تقريبا رابعه ديال الزيت العود البنات اللي نضيف ليها ونخلط مزيان مزيان مزيان. نخلط حتى وكنخلط مزيان البنات حتى كندمج ليا داك الحب رشاد والزيت العود مع الشريحه ديالنا والثومه ورجعوا. وهذه الشريحه ديالنا البنات بعد ما ضفت ليها الزيت العود والحب رشاد خلطتها مزيان كتجي على هذا الشكل. دابا غادا نديرها في قريعه ديال الزاج. انا غادا نفرق نقسمها، بغيتي ديرها في قرعه واحده ديريها، انا بالنسبه لي غادا نقسمها. من الاحسن تقسم باش ما تدي عليها. ملي تكملي القريعه الاولى ديالك تزيدي عليها القريعه الثانيه.
كنتمنى يعجبكم البنات الفيديو ديالي، دعموني بلي زابوني وبلي لايك وديروا لي دي كومونتير زوينين، ونتسناوني انا غنديرها في قريعات ورجعوا. وهذه هي الشريحه ديالنا البنات بعد ما درتها في قريعات. كتضغطوا مزيان القريعات، كتعمروا مزيان، كتخلوش الفراغات فيها باش ما تبقاش فيه البرد ديال البرد وتخسر لكم. وهذه هي الشكل النهائي ديال الشريحه ديالنا البنات. هكذا كتجي غزاله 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 والله العظيم. ها هي كيفاش كتجي بحال الكونفيتور. والله العظيم الوليدات ياكلوها يحمقوا عليها. كاين اللي ما كيبغيش ياكل ليه الشريحه، كاين اللي ما كيبغيش ياكل ليه الثومه، اما ملي كديروها بهذه الطريقه كتجي غزاله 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 والله ما تشبعوا منها. غير جربوها وردوا عليا الخبر، ما غاديش تندموا. وكنتمنى البنات يعجبكم الفيديو ديالي، وصلت النهايه ديالو. نتمنى يعجبكم ودعموني بلي زابوني وبلي لايك وبلي كومونتير. هذه الشريحه كتجي على هذا الشكل. والى اللقاء البنات في فيديو جديد ووصفه جديده مع وصفات اسيل. والى اللقاء البنات في فيديو جديد ووصفات جديده مع منوعات مع اسيل.